بصحتنا. ان شاء الله. حوايج اللي ضافي وكاع هذيك كاع. Bien sûr، ان شاء الله. يضربوا في الكتاب. C'est pas ما كاش بزاف يعني معقولة. ان شاء الله. لا ربي راح يسمع على بالك. هذه هي. Jamais trop tard. والله العظيم بصح، والله لا بصح. درنا اللي علينا وان شاء الله باقي ان شاء الله المستقبل. احنا نتبعوا l'objectif تاعنا لقدام، ما نديروش مشاريع. هذه هي، عباكم يجي يشوفوا وين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر قناة الهداف على إبلاغ الصوت تاعي وصوت النجدة للمسؤولين. نشكر رئيس اللجنة الأولمبية ووزير الشباب والرياضة عبد الرحمن حماد وال secrétaire général برباري ومدير المنتخبات الرياضة والمواهب الناشئة الأحمر زكريا اللي دخلوا واتصلوا بيا وتكفلوا بالقضية تاعي مع الاتحادية. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نقدم نفسي وبهلول سمير، مدرب البطل العالمي معمري وائل شريف من ولاية وهران نادي النور. نشكر المدرب تاعي بالحاج قاسم نور الدين. نشكر قناة الهداف اللي راهي مساندتنا وواقفة معنا ووصلت الصوت تاعنا حتى لرئيس الجمهورية والوزارة، ونشكركم بزاف بزاف من هذا المنبر. وأنا كمدرب رديتوا لي البسمة l'athlète، والله الله يكثر خيركم، والحمد لله راهم تحركت الوزارة وعيطونا ودخلنا عندهم وداروا لنا الحل، وإن شاء الله يكونوا حلول. وأنا كمدرب نزيد نشكرهم ونزيد نشكرهم وبارك الله فيكم. كوني مدرب نخبة، راني 8 سنين، عندي 14 athlète في المنتخب الوطني، بينهم معمري وائل شريف 3 مرات بطل العالم وبطولة إفريقيا، مراتب الأولى متحصل عليهم. حسيت بالظلم اللي ظلموه الاتحادية، حسبي الله ونعم الوكيل، اللي راهم يقهروا في رجال وفي نساء. راهم عندنا les athlètes اللي رانا نتعبوا عليهم ليل ونهار، رانا نتعبوا يا أخي الليل ومع النهار، نخدموا معاهم من قلبنا ونوصلوهم النتيجة، نحطوهم في المنتخب الوطني، من بعد نشوفوا ال résultat في المنتخب الوطني يبلعونا البيبان، يبلعونا البيبان وما يخلوش les athlètes باش يشاركوا. راهم عندنا les athlètes من 2019 مازال ما خرجوش لا بطولة العرب لا افريقيا لا championnat du monde. وين رانا رايحين؟ حتى ولاو يزيدوا يخربوا في البطل العالمي، لأول بطل عالمي اللي يدخل ميدالية d'or الجزائر، أول إنسان jeune 22 ans عنده 22 سنة، 20 سنة اللي جاب لنا بطولة العالم، اللي أول اللي دخلت الجزائر في الرياضة المواي تاي هي ال boxe thaï. نوجهوا النداء إن شاء الله لولاية وهران يشوفوا بعين اعتبار ال club تاعنا ك entraîneur، الابطال اللي راهم عندي. ما عندناش صاله وحدنا، عندنا صاله فيها 3 clubs، ما عندناش وين préparer، à part اللي عندنا 3 jours في la salle و 3 jours الاخرى في الستاد. وهذا بطل عالمي يلاق له امكانيات تاوعه، ونطلبوا ان شاء الله من الوالي ولاية وهران، ان شاء الله يشوف بين العين اعتبار لهادو الشبيبة وتوصل هذه الرسالة ان شاء الله، ويدير لنا استقبال تاع البطل العالمي اللي تحصل على 3 بطولات العالم وواحدة افريقيا. وان شاء الله نطلبوا من السلطات ولاية وهران يشوفوا فينا، يشوفوا في هادو الابطال اللي راهم عندي في القاعة، ويجوا يشوفوا بعينيهم باللي ما عندناش قاعة خاصة pour les préparations ولا ناقصين امكانيات. رانا الحمد لله كيما هكا وراهم عندنا ابطال، وان شاء الله ان شاء الله توصل الوالي ولاية وهران ويسوينا الوضعية ويحمس لنا الشبيبة ويعطونا قاعة. من حقنا احنا رانا جزائريين ونمثلوا الوطن تاعنا، رانا نمثلوه من القلب، والحمد لله عندنا ادلة، عندنا ابطال، ابطال راهم عندي ما شاء الله، وصلوا les athlètes اللي راهم ساكين يوصلوا يقولوا لي الشيخ بين نروحوا، لا ما نوصلوش ان شاء الله كيما هكا. وانا الحمد لله ولادي toujours محاميهم مخليهم ونقول لهم ما تكرهوش، يجي النهار اللي ربي يحل بيبان الخير وبارك الله فيك. طلبوا من السلطات ان شاء الله يشوفوا لنا la salle. يديروا لنا salle. وصلنا نخلوا les sacs معلقين، نلقاوهم مقطعين بال cutter ب la lame. تخلي matériel ما تلقاهش. الطابيات dernière fois راهي كاينه شكوى، راهي كاين les vidéos، خونوا لنا طابيات من الصاله. ثلاثة تاع اندية معنا، كل واحد عنده مفتاح تاعه. وصلنا ترينينا 2 mois، شهرين ب les Adidas، بطل العالمي préparé بال Adidas، ما كاش tatami. رحت كلاني قلبي، لا غالب، ما بغاوش يعطوني الطابيات، قال لك ما كانش. رحت شريت 63 مليون، راه عندي la facture، 63 مليون شريتها انا تاع الطابيات وفرشتها في الصاله وعندي صاله، يجوا يشوفوا يستعجبوا، يقول لك كيفاش بهذه الامكانيات وصلتوا كاع كيما هكا. الحمد لله، النية هي كل شيء.